والله وش نقول لك، الضعيف ضعيف واللي عنده هذاك ربي يبارك لك ان شاء الله، ربي باقي ستره وربي تحمينا اللي يخاف من ربي، وربي يكمل النهارات على خير. هذاك هو طالبين من ربي. علاش فم؟ لا، مولود عام 37، تو 87 سنه. ما شاء الله، زاد البركه. والحمد لله، يعيشك ربي يبارك فيك، الحمد لله يا رب. بالنسبة للجندوب ما فيهاش مشاريع، ما فيهاش، ما فيها شيء. فيها شيء؟ شيء زواولة، ما فيهاش مشاريع، لا فيها معامل لا فيها شيء، ما فيهاش، ناس زواولة. وهذيك هي، والدنيا ذي ما يملكها الا ربي. سيدي خويا، خلقنا ربي لحمه وكسانا، وان شاء الله نطلب سترة من ربي، الله يطيح بين اللي يخاف من ربي، وربي يطيح بين اولاد الحلال، وهذاك الواحد ما يطلب من ربي.